شيعية دولة الإمام المهدي، شيعية دولة الإمام المهدي. وشيعية حكومتنا، شيعية حكومة. ننتقد أحيانا إخواني، من ننتقد ترى مو ننتقد نطالب. اكو البارحة انا فعلا اكو إيه ما ساءتني، لا هي كثير من المصائب ما تاذيت منها، لكن حتى الفت نظركم. البارحة نزل بالانترنت يوتيوب مقطع صغير، كاتبين على المقطع جعفر الابراهيمي يدعو، من دعينا هنا وقلنا اللهم انتقم من المفسدين، جعفر الابراهيمي يدعو لاسقاط حكومة المالكي. طبعا راح يضطروني لكلام انا ما اريد اقوله، راح يضطروني لكلام انه يخسؤون ان نعمل على اسقاط دولة شيعية. وانا حقيقة تثيرني بعض الضوء، بس احنا مبتلين بهالوطنيه، الوطنية المصطنعه اللي مطلوبه بس من عندنا، او عدم التطرف بس من عندنا، ولا تصير طائفي بس انت، مو طقت روحي، مو انا انمردت، مو انا يعني بس انا مطالب بالقوميه والوطنيه. انا فرد يوم حقيقة ما اخفي غثتني، ليش ما تكون جرأه وصراحة؟ فرد يوم فضائية عراقية جاي تحكي عن انفجار، اشلاء متناثره، دور مهدومه، ممتلكات ممزقه، يحكي. بس غثني هذا اللي ينقل الخبر لفضائيته، يقول لهم هؤلاء، وحكى التقرير ماله، نهاية التقرير يقول هؤلاء لا ذنب لهم إلا لأنهم عراقيون. لا يا سيدي، لا ذنب لهم إلا لأنهم شيعة. صحيح يا لا؟ لا ذنب لهم إلا لأنهم شيعة. وإلا أسألك سؤال، في يوم من الأيام راح رئيس الحكومة العراقية للسعودية ما استقبلهم وما سمحوا له يفوت بالأجواء؟ لو مو هذا الشخصية، مو هذا، لو مو المالكي، لو واحد ثاني بس شيعي نفس الإجراء، أمي بن عوف. لكن لو من صوب ثاني هو يستريح وينزل بمطار جدة، بمطار الرياض، ويستقبل استقبال. إذا أنا أعمل بفيك الكثكث أيها الكاتب، أنا أدعو إلى إصلاح الفساد، أدعو إلى احترام المال العام، أدعو إلى تشخيص المفسدين ومحاسبتهم، أما لإسقاط الحكومة فلا وألف لا. هيهات من الذلة، هيهات من الذلة، هيهات من الذلة، هيهات من الذلة. وبالمناسبة ترى مو شغلة أخافها تنزل، مو شغلة مالكي أو مو شخصية، أنت مذهب. أنا عندي مذهب، أنا عندي الحسين. مرت أيام أني ما أقرأ مأتم إلا أروح آخذ إذن، صدقني يروح الإذن يبقى في يوم من الأيام، في يوم من الأيام ثق واعتقد يوم 7 محرم يلا إجت الإجازة. الخطباء قاعدين والمنطقة بالزبير، اللي يسمعني من أهل الزبير يتذكرها، 7 أيام يوم 7 إيش ظل بمحرم؟ بقى شيء بمحرم؟ ما بقى شيء، خلص. يوم 7 محرم الخطباء قاعدين ببيوت المجالس مالهم ينتظرون ايش وقت ضابط الامن يقول اقروا. واجت الموافقة يوم 7 بشرط انك تختم ليلة 10، وليلة 10 مالتهم مو مالتنا، يعني ليلة 9. قرينا شيء؟ اما الان انا بمجرد ان ياتي محرم دولة تستنفر كل امكانياتها لتغطيه المآتم ولحمايه المآتم. انا ادعو لاسقاط دولة جاي تدعم عقيدتي وطتني حرية انا اتكلم. هسه جايتك دوار انتخابية، جاي بعد كم يوم الانتخابات راح تصير. شنو اللغط الموجود بالشارع؟ احنا بيناتنا شو نسولف؟ لا تنتخب، لا تطلع، حصلنا من هذا، دبرنا من ذاك، ابد لا تروح، ابد. بويا ترى الحكي مو هيك، هي فرهود. كأن من نعطيها العزة تدور وترجع يرجع النوب على صدورنا الحكم الاموي، كم عمي طلعوا، بس اختار لك واحد شريف، اختار الخوش ادمي، اختار النزيه، انت عندك عقل، رشح، انت رشح، هي هاي دولة المؤسسات، دولة الديمقراطية. انت رشح، انت اطلع رشح، بس لا تقول لي ما اطلع وما انتخب، عم عيب، لان هذه حرب بين وبين، عندنا بث مباشر، بس انتوا عرفوا البين وبين. وطلعوا نصرة للمذهب، اطلع انتخب ايا كان. عمي على سقاطات الحكومة وعلى طلايب الحكومة وعلى مشاكلها اليوم احنا يوميا احنا نشتم بيهم، بس مع ذلك خلف الله عليهم، خليها اسمها تنادي باشهد ان عليا ولي الله حتى لو كذب. ما يخالف. حتى لو يقولون ما لا يفعلون، بس ما يخالف، بس اسمها اكو اشهد ان علي ولي الله. بيا زمن تحلم انت بالعراق عندك بث مباشر وتقرا تعزية والناس تبكي والتلفزيون، وين هاي صايرة؟ هاي وين صايرة؟ هو يقدر واحد ياخذها حتى نطيها بعد، هو يقدر واحد ياخذها حتى نطيها بعد. وحق نحر الحسين وعلي داح الباب نتقطع ولا ترجع البعثية. نصيحة شيع رافض، هاك خذها وروح. نصيحة شيع رافض، هاك خذها وروح. حكم دولة علي لا تصدق بغيره. انا ادرس صنم ما عافك بلا راي، وعلى هاي المذابح دخلك دوره. انا ادرس صنم ما عافك بلا راي، وعلى هاي المذابح دخلك دوره. بس تقرا الرسالة وافهم المضمون، قبلك راح بيها ما عرف يقرا. لازم تفتهم عرش الطغاة يطيح دال القاع، طاحت دمعة الفقرة. وصنم ثاني بعد منكم محال يعود، اندفن حكم الصنم من فضحة الحفرة. السعودية وقطر لا تظن تحميك، ولا ترجع ليالي سيادك الحمراء. وندر الهربك خان العهد والدين، ونسى دمعة حلبجة ونسى دمعة حلبجة وصرخة البصرة. تفجر ما تفجر لازم نقاضيك، ونزف لليتامى بموتك البشرى. نعم صارت بدينا ورغم انفك هاي، واحنا الاغلبية وراسك انكسرة. هيهات النوم ولكم هالسوالف عيب بطلوا، ترى سهل الحرب وينكم ردوا. شنه لوحدنا وما درستوا، بس منا وهيش الدلل خذوها.